جديد. غادي نشارك معكم طريقه تحضير الرايب المنزلي. قبل بعدا كنقول لكم رمضان كريم، تدخل لكم بالصحه والسلامه باش ما كتمناو يا ربي لا فاقدين لا مفقودين. كيف كتشوفوا البنات عندي هنا الحليب، عندي دانون، عندي فاني. المهم هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج باش نصوب معكم الرايب المنزلي اللي صراحه كيجي مضمون من اول استعمال. غير جربوه صراحه دابا السحور كيجي زوين كيعشقوه الكبار والصغار. المهم البنات هنا تقريبا عندي طرو ديال الحليب، عندي دانون وعندي فانيا، والسكر راني درتو ما شاركتوش معكم، والسكر بطبيعه الحال كيبقى على حسب الذوق. المهم البنات بالنسبه للحليب خصو يكون كامل الدسم باش يصدق معنا الرايب زوين. هنا البنات كيف كتشوفوا حيت عندي النص تقريبا في كاسرونه، درت معها السكر خليتها على جنب، والنص وحيت تقريبا زلافه اللي غادي نوريكم شنو غندير به من بعد. صافي دابا الحليب اللي عندي في كاسرونه راني درت فيه السكر وغادي نزيد عليه فانيا، وغنديروا البنات من فوق البوطه حتى يغلي. يعني العادي غادي يكون الحليب ان شاء الله. غير هو البنات خصكم تراقبوه، ما خصكمش تحركوا من حدا لانه لافاض الا فاض غادي تمشي ديك الفراره الفوقانيه وشي ما درناه، لانه احنا عندنا الغرض بديك الفراره هي اللي كتجمد لنا الرايب. مهم البنات هنايا كيف شفتوا راني درت زدت داك الفاني. دابا هنا غادي نديرو فوق البوطه وغادي نبقى حداه، راني شاركت معكم المراحل كامله. المهم هنا غادي نشعل عليه البوطه وانا كنحرك حتى يبدا يغلى داك الحليب عاد باش نطفي عليه. ديك الساعات منين غادي نطفي عليه غادي نخليه، المهم غادي نخليه يبرد غير شويه، يعني ما غاديش نخليه يبرد كاع، المهم غير شويه. وانتم تبعوا معايا الطريقه وان شاء الله غير جربوه ما غاديش تندموا عليه. انا بعدا من العشاق ديال الرايب الصراحه البنات كيحمقني شي حاجه سميتها الرايب، وكنستعملهم غير رمضان، ولكن دابا اكثريه كتستعمل في رمضان لحساب السحور، كيجي خفيف وفي نفس الوقت بنين. المهم الطريقه راه واضحه البنات وسهله، غير جربوها. انا مولفه كنديرو في بواطه، هاد المره غادي نجربو معكم في الكوكوط. وكملوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوناش من الاشتراك واللايك وشي كومونتير زوين بحالكم البنات. المهم انا باقا كنحرك في الحليب ديالي حتى يبدا ان شاء الله يبدا يغلي ويوصل لدرجه الغليان. هي ديك صافي غادي نطفي عليه البوطه وغادي تتبعوا معايا ان شاء الله الطريقه اللي غادي الطريقه كيفاش غادي نزيد عليه دانون وداكشي. ها نتوما البنات هنا هو الحليب ديالي بدا صافي يطلع ديك الفراره الفوقانيه، انا غادي نطفي عليه. المهم البنات هنا غادي ناخذ ديك دانون غادي نخلطو مع داك الحليب اللي بقى لي اللي حيدته بوحديته، حليب بارد. غادي نخلط البنات، خلطوا دانون مزيان حتى ما يبقاش في داك الحبيبات ديال دانون، يولي مزانس مع الحليب باش منين نخلطوه ما يبقاش دانون باين عندنا في الرايب. صافي البنات انا غادي نخلط مزيان وغادي نزيدو على داك الحليب. دابا انا كنحرك يعني الحليب ديالي اللي كان على البوطه راه بدا كيدفى شويه، المهم ماشي يبرد كاع ولكن المهم شويه تكون فاش نديرو الاصبع ديالنا في الحليب ما بين وبين تكون درجه الحراره ما بين وبين. صافي هنا البنات غادي نزيد عليه داك الحليب مع دانون وغادي نخلط مزيان. صافي غادي نخويه في الكيسان. حاولوا البنات تشوفوا الكيسان اللي ما يطرطقوش معاكم لحقاش غادي نخويو عليهم الماء طايب. حاولوا تشوفوا كيسان اللي يكونوا كيصبروا لدرجه الحراره. المهم غتشوفوني انني غناخذ واحد الكوكوط وغندير في هذا الكيسان. هنا البنات شاركت معكم الماء على البوطه لحقاش خص الماء يكون غالي، يكون كيغلي مزيان، وغادي نخويه في الكوكوط وصافي. غادي نسد عليها وغادي نخليها البنات تقريبا انا درتو هنا معكم مع 12 وحليت عليه مع 7 لقيته واجد. بحال دابا مثلا نتوما لا غديروه السحور ديروه مع ديك 3 د العشيه ولا 4 د العشيه بحال هكاك، يعني السحور يكون واجد معاكم. ومن بعد فاش الاخر ديروه في الثلاجه باش يزيد يشد راسو مزيان.
صافي البنات انا غادي نسد عليه وبقاو معنا تنقدموه لكم بالصحه والراحه. المهم ها هو البنات كيفاش جا الرايب، شفتوا جا الصراحه زوين وكيجي بنين. بغي جربوه راه من اول استعمال كيصدق 100%، حيت بزاف كيقولك راه ما كيصدقش معاهم الرايب. غير جربوا هاد الطريقه البنات وما غاديش تندموا ويصدق معاكم. وبالصحه والراحه وبسلام عليكم ورمضان كريم.